ما هو أعظم حلم في حياتك؟ ما علاقة آيات الجهاد بالقصاص بالعبادات والمعاملات المادية؟ وما الحكمة من العبادات وترتيبها؟ كيف تحقق التوازن في الحياة؟ إذا سألك سائل ما هو أعظم حلم في حياتك، ربما تكون إجابتك هي النظر إلى وجه الله عز وجل في الآخرة، ولكن المحزن في الأمر أننا قد نحرم أنفسنا من تحقيق هذا الحلم، فكيف يكون ذلك؟ هذا ما سوف نعرفه في هذه الحلقة، فتابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. هدفنا في هذه الحلقة هو معرفة السبب الأساسي الذي قد يحرمنا من النظر إلى وجهه الكريم عز وجل في الآخرة، وكيف نعالج هذا السبب من خلال فهمنا الصحيح لآيات القرآن الكريم. لقد أرشدنا الله عز وجل في كتابه العزيز أن اتباع الشهوات والمعاصي تصنع حجابا حول القلب. ذلك الحجاب هو ما يمنعنا من الاتصال بالله عز وجل في الدنيا والتعرض للعقاب في الآخرة بعدم النظر إلى وجهه الكريم، عافانا الله وإياكم. ولنتذكر في بداية حلقتنا أن أساس مشكلتنا نحن المسلمين في زماننا هذا هو انقطاع صلتنا بالقرآن الكريم وتدبر آياته، ولذا حدث خلل في الفهم، فالقرآن هو مصدر الفهم. سوف نتجول سويا في جزء الأحكام والعبادات والتكليفات في سورة البقرة، ومنها نفهم عظمة التشريع في الإسلام. التكليف الأول وهو تحويل القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة المشرفة. فلماذا كان هذا أول تكليف؟ لقد كان الهدف الأول من تحويل القبلة هو أن نصبح أمة مميزة. إن عظمة هذا الدين ينبغي أن تتجلى فيما نتميز به من سلوكيات وأخلاق وإيمان ودعوة وتضحية وجهاد، لذا كان أول تكليف هو تكليف التميز في كل شيء، فأصبحت لنا منذ ذلك الوقت قبلتنا التي تميزنا عن باقي الأديان. ثم تأمل معي أيها المشاهد قول الله عز وجل: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع. وتدبر قوله إلا لنعلم من يتبع، أي من الذي سيتبع تكاليف الله عز وجل، ومن سيستشعر صعوبتها فيتولى عنها ويقول لا أستطيع تطبيقها. لذا فإن دورك أيها المشاهد ودور كل مسلم يسمع تكاليف الله عز وجل أن يقول سمعنا وأطعنا. ثم إن الدين الإسلامي يتضمن المظهر والجوهر معا، ولنتدبر قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. نعم، ليس البر أن نتوجه نحو الكعبة أو بيت المقدس كمظهر فحسب. نعم، نحن ندرك أن التوجه نحو الكعبة هو الحق، وهو ما أمرنا به الله عز وجل، ولكن مع يقيننا بالمعاني الإيمانية التي تتجلى وراء هذه الشعائر التي نقوم بها. وقس على ذلك، الدين ليس بلحية ولا ثوب قصير، الدين مشاعر في القلب ومعرفة الله عز وجل وحمل قضية الآخرة وسلوكيات في الجوارح وعبادة وجهاد ودعوة إلى آخره. الدين هو اهتمام بالمظهر والجوهر معا. ولنتعرف بعد ذلك على بقية التكاليف التي اشتملت عليها سورة البقرة. فالتكليف الثاني يتضمن أحكام الدم وأحكام المال، وفي هذا المجال يكثر ظلم العباد بعضهم لبعض وتتقطع الأرحام. ثم يتبع هذا تكليف الصيام وتحريم الرشوة. والتكليف الثالث يتضمن أحكام عبادة الحج وأحكام القتال والجهاد. والتكليف الرابع يتضمن عبادة الصلاة وأحكام الخمر والميسر وأحكام اليتامى وأحكام الجماع والطلاق. والتكليف الخامس والأخير ويتضمن أحكام الجهاد والإنفاق والمداينة والربا. وربما تساءلت عن سر ختام سورة البقرة بآيات التعاملات المادية وأحكامها، وذلك لأن الطاعة في هذا النوع من الأحكام به شيء من الصعوبة، والبشر بطبعهم يحبون المال، لذا أتى الله عز وجل بها في آخر السورة بعد أن يتربى المسلم على ما بها من أحكام أخرى. وهذا إن دل فإنما يدل على أن حب المال متأصل في قلب الإنسان. أما عن سر ربط قصة طالوت وجالوت بآيات الإنفاق، فيتمثل في أنه لا جهاد بدون إنفاق، لأن الجهاد يحتاج إلى المال،
وإنك لتلاحظ عزيزي المشاهد تكرار اقتران أمر الله عز وجل بأن نجاهد بأموالنا وأنفسنا، بل إنه قدم الجهاد بالمال على الجهاد بالنفس. وقد يسألك سائل: أين الترابط في آيات وأحكام سورة البقرة؟ وما علاقة آيات الجهاد بالقصاص بالعبادات بالمعاملات المادية؟ إن المتدبر لهذه السورة لا يجد ارتباطا عظيما بين آياتها، ويلاحظ ذكر العبادات وسط الآيات والأحكام. والرسالة التي نستنبطها من ذلك هي أن العبادات هي الزاد الإيماني الذي يمدنا بالقوة والقدرة على تطبيق أحكام الله عز وجل. والدليل على ذلك أن الإنسان الذي لم ينفذ أوامر الله عز وجل ويقع في المعاصي إنما حاله كذلك بسبب عدم سلامة قلبه، فهو لم يصلح قلبه بالعبادات. أما الرسالة الثانية فتؤكد شمولية الإسلام، وأنه يتضمن العقائد والأحكام والعبادات والأخلاق والمعاملات، وكلها وحدة واحدة لا يجوز أن نفرق بينها. فلا تأتي بحكم في الإسلام لتطبقه وتترك حكما آخر، لا تختر من الأحكام أسهلها وتعرض عن غيرها. وهذه هي صبغة الله، العبارة التي تشبه الدين بالصبغة التي تنزل على الثوب فتصبغه بلون واحد. وكذلك الدين الإسلامي يصبغ كل شيء فيك ويميزك حتى يعرفك الآخرون من أفعالك وأقوالك وعاداتك بأنك مسلم. الحكمة من العبادات وترتيبها. تأمل معي عزيزي المشاهد حكمة ترتيب العبادات على هذه الصورة، ولنأخذ حكمة الصوم كمثال على ذلك. إن المتأمل لهذه الآيات يلاحظ أن أحكام الدم والمال والقصاص والوصية جاءت قبل الصيام، وجاءت أحكام الرشوة بعدها، وكأنه يقال لك أنك قد صمت عما أحل الله عز وجل، فهل يعقل أن تمد بعد ذلك يدك إلى الحرام؟ أما فيما يتعلق بعلاقة أحكام الحج والصوم بالقتال فهذه أوثق علاقة، إذ أن الصوم وشهر رمضان هو عدة تعين على القتال، وكذلك الحج فيه تربية على القتال. كيف ذلك؟ في عبادة الحج يأمرك الله عز وجل أن تترك وطنك وتسافر إلى مكان الحج، وتذكر الله باستمرار في هذا المكان حتى يرتفع إيمانك فيه، وهو مكان فيه حرمات الله، فيدخل في قلبك تعظيم هذه الحرمات، وتخرج من عبادة الحج وأنت لا تجرؤ على انتهاك حرمات الله عز وجل. إذن الحج تدريب على تعظيم شعائر الله وحرماته، فما علاقة هذا بالقتال؟ إنك تقاتل في سبيل الله لأن حرمات الله تنتهك، فهناك مسلمون يقتلون ويشردون ويعذبون في شتى بقاع الأرض، ولذا يكون الحج تربية على القتال. مثال آخر: لقد أتت أحكام الصيام وسط أحكام الطلاق وآيات اليتامى وآيات الزواج من المشركين. ما الحكمة من ذكر الصلاة وسط هذه الآيات؟ إن الإنسان الذي يحافظ على الصلوات في وقتها ويؤديها بحق هو إنسان يخاف الله عز وجل ويتقيه، وبالتالي فهو يخاف أن يظلم أحدا من البشر. فالصلاة هي صلة بين العبد وربه، وكذلك صلة بين العبد والعبد. إننا نقول في التحيات: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وإذا كان هذا نابعا من القلب، فهل يجوز لي بعد ذلك أن أظلم عباد الله أو أن أؤذيهم؟ وهناك أمر آخر يجدر بنا أن نتأمله، فالصلاة معناها صلة بين العبد وربه، وصلة بين العبد والعبد. ومن يحافظ على الصلاة فإنه يحافظ على كل ما يربط المجتمع بعضه ببعض، فلا طلاق ولا زواج من مشرك أو مشركة، ولا أكل مال اليتيم، ولا خمر ولا ميسر، وكلها أمور تؤدي إلى تمزق المجتمع وتشتيته. ثم انظر لحكمة الترتيب هذه: ذكر الله عز وجل في أوائل السورة أحكام الربا، الرشوة، الطلاق، الدم، وهي أحكام تشريعية تتعلق بمشاكل المجتمع. ثم بعد ذلك ذكر التشريعات الاقتصادية من أحكام الدين وغيرها، وهذا يدل على أنه عز وجل أراد الإصلاح الاجتماعي أولا، ثم الإصلاح الاقتصادي، الأمر الذي يجعلنا ننتبه إلى أن قوة الدولة تأتي عن طريق الإصلاح الديني والإيماني والاجتماعي، وأنه لا بد من معالجة المشاكل الاجتماعية أولا. أما عن ترتيب العبادات فسوف تلاحظ عزيزي المشاهد أن العبادات بدأت من الأسهل إلى الأصعب. لاحظ بداية التشريعات من حيث تحويل القبلة، ثم الصلاة، ثم الصوم، ثم الحج إلى آخره. إن بناء الدولة الإسلامية لم يكن سهلا، إذ أن الأعداء يتربصون بها من الداخل والخارج، فهناك الكثير من المعوقات التي تحول دون إقامتها. ولأجل ذلك
تجد آيات الصوم والعبادة والأحكام، وفي النهاية آيات القتال. وهذا يقدم لنا قاعدة مفادها أنه لا بد لإقامة دولة قوية أن تكون هناك يد تبني ويد تحمل السلاح، وهذا يفسر لنا وجود آيات القتال وسط آيات الأحكام والعبادات. الإسلام يأتي إقرارا لدولة العدل. من عظمة آيات الله عز وجل وأحكامه في كتابه الكريم أنها تقر قيمة العدل لكل فئات المجتمع، فقد جاءت أحكام الطلاق لتحقق العدل للمرأة، وجاءت أحكام الربا لتحقق العدل للفقير، وجاءت أحكام الدم والمال والقصاص لتحقق العدل للضعيف، وجاءت أحكام الميراث لتحقق العدل للأبناء، وجاءت أحكام الرشوة لتحقق العدل لكل صاحب حق ومصلحة يسعى إلى تحقيقها. القرآن هو طريق التزكية. قال تعالى: ويزكيكم ويعلمكم الكتاب. هل لاحظت أن الله عز وجل أتى بالتزكية قبل التعليم؟ نعم، هذا لأن إصلاح القلب قبل طلب العلم. إصلاح القلب أولا، ثم العلم، ثم العمل، فبعد العبادة يأتي التكليف. ثم إن معرفة الله عز وجل ومعرفة الدار الآخرة هي من تجعل المسلم يصبر على كل ما يحدث له في هذه الدنيا. آيات الصوم وآية الدعاء. تأمل معي أيضا عزيزي المشاهد آية الدعاء: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، والتي أتت بعد أحكام نهار رمضان، ثم أتت بعدها أحكام ليل رمضان. هنا لفتة طيبة، وكأن الله عز وجل يقول لنا إن أفضل وقت لإجابة الدعاء هو الوقت الذي ما بين الليل والنهار قبيل الإفطار، وأن على المسلم ألا يضيع فرصة الاجتهاد في الدعاء وسط الصوم، والذي هو عبادة يكون فيها الإخلاص في أعلى مراتبه. في النهاية عزيزي المشاهد، هل تعلم أنك إذا أردت التوازن في الحياة فعليك بفهم القرآن، فهو الذي يجعلك إنسانا متوازنا بين الدين والدنيا، تعلق قلبك بالله وتأخذ بالأسباب، وتوازن بين عملك ودراستك وجهادك في الدعوة وإصلاح قلبك. وهذا هو الدين الإسلامي الذي يجعل المسلم يعبد ربه ويجتهد في العبادة، وفي نفس الوقت يدرس ويعمل في الدعوة ويحمل مسؤولية الدين. وهذا هو المسلم الذي يسعى إلى نصرة دينه. نستودعكم الله.